خاله بهيجه. نعم. رقيها للعجينه زيادة، اي والله عم تطلع سميكة. على عيني حبيبتي، على عيني. ها شوفي منيحة هيك؟ لساتها سميكة خاله، رقيها زيادة. لك يا حبيبتي والله مو طيبة اكثر من هيك، شو بدك اياها؟ رق الورقة يعني؟ يو لكن بدك اياها معجنه؟ اي والله ما بتتاكل ست بهيجه. والله مو طيبة العجينة الا رقيقه يا ست بهيجه، وتكون مليانة حشوه كمان. يي يبعت لي حما، ولك يبعت لي حما ودا السلساعة اللي حكيت. بعيد الشر عن قلبك. شو بك يا ست بهيجه؟ انا ما عاد دخلني برق العجين، خلي اميره خانم ترق على كيفها. ها. وين قايمة؟ قايمة اشوي اللبنات. لا تقبريني، لا تشويهم هلا بشوطوا. اميره تقبريني، قومي اشوي اللبن. مو على عيني خالتي. هلا صارت اميره بتعرف تشوي اللبن اكثر مني؟ ايه واكثر مني كمان ومن ام عجاج. عشنا وشفنا والله. اسكتي بهيجه اسكتي، هلا بتذوقي وبعدين احكي. هلا بنشوف. قال يا حواجبه ويا عيونه كل شيء على المغتسل بيبان. إيه هلا حاجتك حكي وساعدينا يلا. بشو ساعدكم؟ خدي الخالصين حشي وصفيهم بالصينيه مع اخواتهم. هلا هيك صار شغلك يا بهيجه؟ ايه وعلى مهلك عليهم ليقوموا ينخبصوا معك. علينا ابو شريف.